السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا دكتور محمود، بعد إذنك ابني بيمشي الصبح صوته زي الفل، مفيش مشكلة، بيروح الحضانة بيرجع لي صوته متغير، معرفش إيه السبب. بيقعد كده بالأسبوع والأسبوعين لما يرجع صوته تاني لطبيعته. يا دكتور محمود، ابني لما بيعيط أو يصرخ أو عاوز حاجة ويقعد يزن صوته بيروح، ولما بسيبه ويقعد في البيت شوية يومين ثلاثة وصوته يتحسن. يا دكتور محمود، انا ابني كل ما يجيله برد او زوره يتعب صوته بيروح. يا ترى ايه السبب في المشاكل ديت؟ ودي موجوده كتير جدا عند بعض الامهات واولياء الامور واللي بيقلقوا بسبب الكلام ده. انا دكتور محمود خميس، استشاري جراحه الانف والاذن والحنجره وعضو الزماله المصريه. اولا بنطمن الناس، اي لما بتيجي تقول لي ابني يا دكتور دايما صوته بيتغير لاقل مجهود، عياط او صريخ او زن او كحه او شويه برد، او يروح الحضانه ويرجع، او الدار اللي بيحفظ فيها قران، او المدرسه بيرجع صوته متغير. اول حاجه بنطمن العيان، بنقول له مفيش مشكله تقلق خالص، ما دام ابنك صوته بيرجع فالحمد لله، يعني الموضوع هيمشي كونزرفتيف او تحفظي، تمام. انما لو الصوت اديله فتره طويله متغير وما بيرجعش لطبيعته، يبقى لازم نبص على الطفل ده بمنظار اللي هو الحنجري، عباره عن منظار تشخيصي بيخش من الانف او من البق، وبنبص على شاشه ونشوف الاحبال الصوتيه الحركه بتاعتها ولا لا، او نشوف في مشاكل في الاحبال الصوتيه لا قدر الله زي الحبيبات اللي موجوده في الاحبال الصوتيه، او لا قدر الله لو في لحميات، او لا قدر الله لو في حاجات مشاكل في الحبل الصوتي، او نفسه العضلات بتاع الصندوق بتاع الحنجره ده ما بتقفلش كامل، او في جزء من الهواء بيهرب، او الكلام ده كله. ايه اللي سبب اللي يخلي الطفل دايما صوته بيتغير بسهوله زي كده؟ اولا الطفل ده بيبقى في الغالب عنده مشاكل زي نقص فيتامين دي والحاجات دي، وبيبقى غالب عنده ارتجاع مريء. ارتجاع المريء الصامت اللي عند الطفل ده بيخلي الطفل دايما بياكل مقليات، الحاجات اللي هي بتاعه الدكان، الكلام ده كله، فيبدا العيل ده وياكل وينام ياكل وينام، فدايما بيحصل معاه ارتجاع، وهو اصلا عنده مشكله في الحجاب الحاجز برضه مولود بيها، فيبدا العيل ده مع الاكل اللي هو مش منضبط ده، مع النوم بعد الاكل مباشره، فيبدا الحمض بتاع المعده ياثر على الاحبال الصوتيه، فيبدا العيان ده سهل جدا ان الاحبال الصوتيه مع اي تروما، اي اصابه اللي هي الصوت العالي او الكلام الكتير، يبدا يحصل حبيبات في الاحبال الصوتيه، بنسميها حاجه اسمها سنجر نديول، او الحبيبات المغنيين اللي بتيجي مع الناس اللي بتستعمل صوتها كتير جدا، يعني زي المغنيين، المدرسين، الاطفال اللي زي دي بيروح الحضانه بيقعد يكرر كتير جدا في الكلام ده. فالحبيبات بتاع الاحبال الصوتيه ده في الغالب بيبقى السبب في الرئيسي او جزء من علاجها. لازم نعالج حاجه اسمها ارتجاع المريء الصامت اللي موجود عند الاطفال. ناس كتير هتقول لك الطفل ده عنده ارتجاع مريء يا دكتور؟ عنده ارتجاع مريء. يا دكتور ما بيشكيش ببطنه او ما فيش عنده حموضه او حرقان؟ الطفل مش هيقول لك عنده حموضه والكلام ده. الطفل دايما هتلاحظ اللي عنده ارتجاع ده، او الشخص الكبير ارتجاع مريء الصامت، بيبقى ما عندوش اعراض جهاز هضمي بيور، يعني حاجات نقيه قوي تقول ان هو عنده كده، لكن عنده اعراض المريء الصامت اللي هو دايما يحس ان صوته متغير الصبح، في نحنحه، عدم راحه في زوره، بيحس ان هو نايم الصبح يقوم ريقه ناشف، طعمه بقه ممرر، ريحه الفم متغيره، ممكن يحس بشرقه بالليل وهو نايم. فالاعراض دي لازم تتعالج. يبقى انا اول خطوه باخدها مع الناس دي او مع اولياء الامور اللي جايبين الطفل وقلقانين عليه، اول حاجه خدي بالك لازم نعمل حاجه اسمها نظام غذائي معين للطفل علشان نتفادى انه ما يحصلش ارتجاع مرئي. الحاجه التانية، انا ممكن ادخل فورات اللي هي بتاع المعده او الكلام ده لو الموضوع معايا مستدعي، او انا شايف ان الحاله محتاجه حاجه للحموضه، وده الطفل يمشي عليها فتره وبعد كده بنوقفها. الحاجة التالتة أنا بحوله لدكتور تخاطب. ليه دكتور تخاطب؟ لازم الطفل ده يتعلم يعني إيه يتكلم ويستعمل صوته بسلاسة، بلاش يحزق في الأحبال الصوتية، بلاش يتكلم غلط، بلاش يتنحنح كتير. لو هو طفل كده بيقعد يعمل حركة زي كل دي بتجرح الأحبال الصوتية. إزاي أنا أعرف الامهات انه الطفل ده محتاج يشرب ميه او سوائل كتيره جدا طول اليوم؟ فجزء مهم جدا جدا انه ياخد جلسات تخاطب. انا بالنسبه ليا كدكتور انف واذن، انا ممكن ابص عليه في العياده بمنظار برضو التشخيص عادي، وابص على الاحبال الصوتيه واطمن على حركه الاحبال الصوتيه، واطمن على ان في حبيبات او ما فيش، في لحميات او ما فيش، او في مشاكل تانية تخص مجال الصوتيات او التخاطب، وبطمن اهل الناس، وبتابع بقى كل شهر او شهر ونص بنشوف الطفل. لكن هو الموضوع محتاج الثلاث حاجات دول: تظبيط الاكل، علاج ارتجاع المريء، متابعه مع دكتور تخاطب. لو انت ابنك عنده مشكله في الكلام، في التأخر، أو مشاكل لا قدر الله زي اللي حكيناها، أو مشاكل تانية زي الخنف أو الكلام ده كله، سيبوا لي رسالة تحت في التعليقات وأنا هرد عليكم إن شاء الله. ما تنسوش تشيروا الفيديو وتعملوا لايك وتفعلوا الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
لا تنسى تعمل لايك وتشترك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد.